اهلا بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من صالح جدا. اليوم انا حنسقسيو المواطن الجزائري اللي مزوج كيفاش مسمي الزوجة تاعو في التليفون. تبعوا معنا كيفاش كانت الاجابة. السلام عليكم. ما نعرفش والله، ما نعرف والو، ما نعرفش والله، ما نعرف والو. واش شخصينا؟ مزوج؟ ها هو مش متزوج. علاه؟ مازال ما تزوج. انا مزوج بثلاثة. ثلاثة؟ اه. الله يبارك. بارك فيك. مليح الزواج؟ في الاول كان مليح ودركا تبدلت العقلية، الدولة تعطي حق المراة والمراة ولا تحكم في الراجل والراجل ما عنده حتى كلمة. لو كان نسقسيك جاوبني بصراحة. ما نهضر direct انا يعني. ثلاثة واش راك مسميهم في التليفون؟ في التليفون انا مطلقهم في ثلاثة صاحبي. اه. واش كنت مسميهم؟ مرتي mon amour. هذه حاجة normale. عمري. هذه حاجة normale. حواري. كاع. هذو في ثلاثة. هذيك علاه سميتها how are you؟ خاطر راحت فرنسا وخلاتني. علاه واش بيه؟ ما كلام ما يسحب كاع. تحبش تتصور؟ ما نتصورش كاع حمى الشيخ هذا ما كدر معايا برك. انا نهضر على السكنة، لا تعطوني سكنه نجي نهضر معاكم. لا لا، نقول لك برك كيفاش راك مسمي مرتك في التليفون. نسمي مرتي. Poser les questions ما نجمش répondre عليها. الله اسمح لي فيها، لا لا اسمح لي فيها. سقسيوك؟ لا لا، ما تسقسيني، ما تسقسي، ما تسقسيني، ما تسقسي، ما تسقسيني، ما تسقسي. مزوج؟ ايه مزوج. الله يبارك. واش رايك في الزواج؟ Normal الزواج normal، شوف photocopie légalisée وراهي تمشي والله العظيم نهار تلقى يتشابهوا، نهار تلقى يتشابهوا. انا اللي داير numéro، حافظ numéro ها، ماشي كاتب كاع اسمها. كان اللي ما يكتبهاش بس ما يحبهاش، ما يحبش مرته، ما يحبش مرته هذا هو. سوى عليك يحب مرته يدير اسمها. مزوج؟ نعم ايه. الله يبارك. الله يبارك فيك. واش رايك في الزواج؟ Ça va الحمد لله. كنا الزواج، كنا الزواج. لا لا. واش راك كاتب الزوجة تاعك في التليفون؟ Mon amour عمري حواري. والله ما نكذب عليك يا خويا. ما على بالكش واش راك كاتبها؟ مش عارف. ماشي كاتب في التليفون. لا. هكذاك. يعني يخرج لك ال numéro. اي والله يخرج انه يخرج لي ال numéro، تحب نوري لك نوري لك. هكذاك انا كتاب، انا كتاب. واش رايك في اللي ماهوش كاع كاتب اسمها وما كاتب والو؟ هذاك يخدع. سميها الزوجة. لا لا، زوجه. كي تعيط لك تخرج لك الزوجة. ايه الزوجة. لا كيما يقول لك حاجة اللي الانسان يعيش بها حياته. كي تعيط لك واش يخرج؟ Viva la vie، viva la vie، شغل دي viva la vie، شغل حياتي لاباس، عيط لي شغل hop la vie، hop la vie. علاه هي la vie، هي viva la vie، la vie complète، هي بيا وهي la vie complète كاع شغل دايرة في مخي كاع واش راني في الدنيا، هي ensemble association sont partenaires. انا كاتب على وليدي الاسم تاع وليدي، انا داير اسم وليدي. الوقت انا ولا ما يرحمش، فاهم؟ لو دير مرة تاعك تكتب اسماء في التليفون، طارك في القهوة راك ذا صاحبك شوف الاسم وكاع داير mot de passe راك تعرف كيفاه. ما تسقسيني، ما تسقسي، ما تسقسيني، ما تسقسي. وكتب اسمها دليله. دليله واسمها دليله، كتب دليله فيها. نحب نوري لك كاع باش تشوف. حب يقول تقول ما حب يقول بصراحة، ما احنا ما عندناش هذيك تاع اللي عنده اسمع النيف النيف والاخرى حاجة واحدة اخرى واحدة اخرى. محسوب هذيك كيما نقولوا تاع نزوق شوية ميمي وكذا وما شكيتش. يسمع بالك نابريجي دليله نقولها دالو. يا دلو دلا دلا لا تقلي لا لمبلا. يعني داير الدار، حيط الدار. الدار. دار. المراة تاعك تلقى عليك ربي نصف الحياة ونصف السنة تكتبها حتى هي الدار. دار. هذا الانسان هذا normalement هنا راه غلط. كما قال لك صاحبي سنة الله في خلقه، donc هذه كيما نقولوا سيره الجدود، حنا نتبعوا les anciens. يعني تماركيها الدار. دار دار دار، ما كاش هذيك تاع فهمت. اللي كاتبها ma femme. ايه. Sincèrement، sincèrement ماني مسميها والو. My wife، my wife، my love، حبيبتي. Parce que هي النص تاعي. متزوج وعندي احفاد. وما يتبعوا هي كيلو ها كيلو ها كيلو. وعندي بنات مزوجهم كامل. واش رايك في الزواج عمو؟ ما شاء الله، الزواج المبكر فيه خير وبركة، زواج مبكر مليح وربي طارح فيه البركة ولا باس. لو كان نسقسيك نقول لك واش راك كاتب الزوجة تاعك في التليفون؟ اني في كاتب ال numéro تاعها ولا ال numéro تاعك واش راك كاتبها؟ كاتبها اسمها direct، enregistré اسمها مباشرة direct. بال nom de famille تاعها، بال nom de famille تاعها وكود. وكان يطيح لك تليفون ولا حاجة ما يلقاوش الاخر تاعك، ما يبقاوش يديرونجيو لك في الاهل تاعك. او اسم وليد. voilà بارك الله فيك، يلقاوه ما يقدر. نخاف يروح لي téléphone، d'un côté بالك نكون مع صاحبي حاط تليفون، هاي عيطت يخرج numéro passe تاعها وذا. d'un côté ما نحبش هذو صوالح، انا ما انت préférer ما تكتب والو. انا je préférerais bien لي بلي ما نكتب والو، j'attends numéro تاعها يخرج نشوف numéro نعرف بلي ماذا ما عيطت. انا كاتب اسمها في الحقيقة، والله انا كاتب اسمها direct، اسمها وهي كاتبه اسمي، يخرج بالاسم. انايا العمر والكبده. العمر والكبده. الزوجة الصالحة. mon amour عمري حواري. حياتي كاين اللي يدير عمري، كاين اللي يدير je t'aime، كاين اللي يدير mon amour، راك شايف كيفاه؟ donc هذا هو القصة. هادو ما ديرهمش انت؟ انا هادو ما نديرهمش، normal ما normal normal normal، راك شايف كيفاه؟ donc انا واش هي المراة تاعي كي تعيط ال numéro تاعها هذاك هي مرا. يخرج numéro خير. يخرج numéro خير. الزوجة كيف كاتبها في التليفون؟ زوجه. زوجه. زوجه c'est normal بالاسم تاعها. يعني كي تعيط لك يخرج الزوجة. الزوجة. لا. ها؟ علاش الزوجة؟ الزوجة رفيقه العمر. ما تسقسيني ما تسقسي، ما تسقسيني ما تسقسي. كاتبها محمد ايوب اولادي. محمد ايوب. عندي وليدي اسمه محمد الكبير وال deuxième ايوب، نسميها محمد ايوب. Maman ماما، خاطر la plupart الاغلبية كاين اللي يقولوا الزوجة ولا نقول ماما، انا بريس ماما. ماما برك. علاه؟ parce que انت دراري ولادي كاتبين كاع هكذا، تبعت ولادي. مسميها ma femme، ما عندي حتى numéro واحد اخر à part الاصدقاء. لو كان نسقسيك نقول لك كيفاش راك مسمي الزوجة تاعك في التليفون؟ مدام في التليفون عطيك تشوف direct خو ام معاد. ام معاد. على اسم وليدي. ماشي مسميها زوجاتي و... هذيك ام معاد اللي كتبها شغل هذاك الهم وكاع هذاك الجياح هذاك يسمى. اللي كاتبها الهم. إيه، تلقى ماشي غير الهم، تلقى مصيبة direct، ميزيريه direct. مرته في التليفون ميزيريه. ميزيريه. النبي صلى الله عليه وسلم عنده ازواج تاعو مكتوب اسماوتهم، وعلاش يقول عائشة وما يستحيش، يقول بنته زينب وما يستحيش، يقول خديجة وما يستحيش، وحنا يسمى دوك هنايا يسمى شغل كاين نقص. حصل انا اخوك اسمح لي يسهل على خاطر الدعوة راهي سايبه برا. كما شفتم مشاهدينا الكرام كانت هذه هي إجابات المواطنين الجزائريين حول هذا الموضوع. وإذا حبيتوا تقترحوا لنا مواضيع ما تنسوش تبعتوا لنا عبر البريد الإلكتروني الظاهر أسفل الشاشة. ما بقى لي غير نقول لكم تلاقاو غدوة إن شاء الله مع موضوع جديد. سلام.